هذا يا خويا ذولي موهبته نعرفش coupe-ongles ولا coupe-ongles، لك عرفتها اللي يديه تولي لنا. هو قال خويا تو نشوفوا، شوفوا بالرسمي ولا سوا بعضنا. جابا مرحبا جابا، مرحبا خويا، حلوة الخلعة. مرحبا جابا، شد خويا احكي معنا. مرحبا بك. مرحبا. donc جابا منين جيتنا خويا؟ جيت من عقارب ولاية صفاقس. من عقارب، تحية للصفاقس والعقارب الكل. donc جابا انت باش تعمل حاجة اسمها flexi هكا؟ flexibility dance. flexibility dance، هذه عبارة على شنو؟ فسر لنا، كنت فسر لنا. هذه ال danse جاي من اليوغا، من ال flex، من ال souplesse. تابع ال danse moderne. danse moderne. oui. خلينا نكتشفوها. OK. تفضل. خويا ايش باش نقول لك معناها؟ يا باللي كاميرا coupe-ongles برجولية bro، ما شاء الله ما شاء الله عليك. معناها متحرر، متحرر. شدك شدك خويا شد، متحرر معناها لا يدك تحكم في ساقك، لا ساقك تحكم فيها وين تمشي، لا معناها متحرر، متحرر بدنك معناها flexible c'est ça معناها. المفاصل الكل souple، شوف هذه. هاي bro هاي معناها انت توا فهمتك. لا والله يعطيك الصحة. انا لو في بالك عامل ال rubrique هذه باش العباد تتفرج خويا، باش تخوفنا، اما ذي موهبة شنو احكي لنا عليها اكثر. الموهبة هذه من عند ربي. من عند ربي كيك. تولدت بها. تولدت normal. oui. تمشي على الحيط عادي، ما شنو تعمل مثلا؟ لا لا نطبق، نخرج من فاليز، نعمل برشا فازات اخرين. معناها تدخل في فاليز كاملة تدخل فيها. oui. خاطر نفصل الكل souple في البدن. وريتك خاطر انا تو المشاهدين مش يشوفوا، وريتك سخنت شوية معناها ما عملتش هكا l'effort كبير. صحيح. معناها ال grand écart رحنا واحلين فيها والدنيا هذيك تسمى لعب ذري عندك. قوم الصباح هذيك نعملها. الصباح عادي.